عندنا اليوم الاسماك البحرية، هذا الزبيدي، هذا الكيلو ب 10,000 دينار. وعندنا الحاسون كيلو ب 4000، حاسون وبياح. وعندنا هاي الخشره 5 كيلوات ب 10. وعندنا هذا السمك الحداق كيلو ونص ب 10، الكيلو ب 4000 دينار. وعندنا اليوم الربيان، هذا الربيان المعدله كيلو ب 5000 دينار. صبور يتوفر، يجي صبور، بس يعني مو مستمر، تقاطيع. صبور جاي ينباع هنا هسه وزن 180,000 تقريبا، الزوج يطلع ب 5000 دينار، ب 4.5. هاي اسعاره هسه، هاي الاسعار اللي عندنا الموجودة، وهاي الاسماك المتوفرة. اكو شعري بعد، سمك حداق اكو، ولسان. هذا الشعري كيلو ماله 6000 دينار، شعرية معدله وتازه فريش، 6000 دينار هذا الشعري. احجام حلوة، شعرية تازه، صيد يوم بيومه. هاي هنا استاذ هراوي، هذا اللسان الثور، هذا اللسان، هذا باسكته ب 80,000، يطلع الكيلو 4000 دينار. لسان تازه و fresh. هاي الحمراء باسكته ب 50,000، كيلو يطلع ب 2.5. شنو هذا الحف كيلو ماله ب 1500، يطلع ب 30 السلة.